الحجي شريان. يمك عمو. اللي عارف اسمه ابو حسن، ابو حسن انت قاله وانت وقفنا وياك بكيبتنا كل بدنا، وانت سويتها على واجب. احنا ما نشيل ترى. اريد احاكي الحجي وعاتب الحجي. كم موعد موعدتنا؟ هاي مو اول موعد، هاي 5 مواعيد وعدتنا. انا اسوي هيك وانا اسوي كل شيء ماكو. ثانيا اليوم استشهاد علي فاضل، اليوم استشهاد علي يوم 27/10 اللي سويتوه ورا علي فاضل شنو؟ اريد وين الاستخبارات؟ اريد وين الامن؟ اريد وين الدنيا ذي؟ هاي قرية عصت على حكومة ودولة، امريكا ما قدرت له، دولة عصت على دولة، لا والله حمل كل مسؤوليتكم، وبالاخص الاحزاب انتم، بالاخص اللي جبتوا لنا البلوى انتم الاحزاب، واقول لكم هذا. احنا وقفت لنا قتل. والله ما وقفت، والله مشاكل بلها بالله، هاي اللي اقول لك ما وقفت ولا جيت حضر الشارع مالك ولا وصل الشارع مالك. انت سعادة الدم. خلي الزلمة كلامه.